مدايتما أزول تيمنسيوين يسوسمي دا غير غدو الميكير غاصا غير الفيديو يغني ويني غيا وانا ويغني وليكي غماس عمر قول بنسير وليكي غماس نغايلي تميارم أغدالي غاصا وكيغن شنغس اليوتيوب أليس سمقلو الغدا يعني يسلماد دماد ديانا ماس اليوتيوب دماد نان دماد محوكان دماغ شنوبش مافديوين غيداويا يعني الفيديوهات نسن أفغن يا مداقل يا سلماد يا ومسان أتني أي أمسان أشكوتا نتاني تدرس خريوالي ونرتني تيني غزون المعنايا غزون دما كاد أمسان أرتي السفراغ أريد تلقى يوالي نقصن غماسن توتلايت تماك توتلايت لينتلن توتلايت لي شوالن الروايش تالي موتينين تادوبيرت نغد إلمان تهرش تسميتان اختينا دغكليس ستيتيني وسلمداد أمدوكلا ديال زان ريسكاري شنو بوش ويني شنو بوش وردرينين ولا أرنغيسني تاد باش أرقيسني ياخز ما يدوسن دما وريدوسن وكان اللي غتلي درغن غماس هي الفيديو أرقيس يسوال في ودليس يسخرت كراو سلماد نغد كراو ماسان أدني أماسان أي يدي أماسان تمسنت شورتي التنين تاسي تغرست تخش نهضر الروايس غيلمان هي أماسان تمسنت إما يختينا نتا ريت الجلجاز ما غيقل الميم هاتي إنا كا يهرش راه تصن الروايس ولا الرايسين ولا هي من طروا سيدي أحمد موسى ولا كلو اللي السنين إلمانان نيغ أسال مداد إقام داكل يسكرا يطوق نطوري وين يسكرها ماس نتغنسا ماس نتوتلايت ماس نتغنسا تمازيغ تماس وشنوبش ومرقا مازيغ ولا شنوبش يغنين يطوق نتغوسيوين ورانا وليسكير والو يعني يطوق نتوقاس اللي مش سنينات اللي مش سني سكرت اللي يفو شوف كلي سنيغ غاو كثرت غير تسوالت فيات تزوري يغي صورة خالط توريس تزري توريس تسنت كلو هاي اللي يسي حضان هاي اللي يحبان هاي اللي يحبان يختور تسنت يشقا أدريس تاويت يميك تدوسي شكون حتى تدوسي ورا نتيني نكيت لا داري تدوسي نكيت لا داري تدوسي كلو يزديقنوه حتى نكي داري غير يميك كلو داري اللي تدوسي يكمل يشكون لي قال لي التاني يدوس كلو نغد صحا كلو وهو تلا يميك الحقيقة النسبية ليست التنين اللي كنت دوسي يدرسن وكلو يصلح كلشي ولكن خصها غير بعض نتغاوسيوين نزدي يدي غير تنهنا ني غيويد فيها ودليس ينقراو سلماد غي حان يسكر ادليس في الروايس طرايسين يححان يا غير الحالي غالقيس وزري غاد ليساد وتطريغ والصنغ هناك لا في الروايس لي سنين يسول الوريسين وكنا الروايس اللي نسمعيها نسمع تسال لا نويا تيشكو الرئيس لا يسيلي تبدا تاني الروايس كان يا اسمه نكايمي الروايس ولا الرغم كان الروايس كان الرغم كان الضم كان الرغم لان ولي السنين غادي يمس السنين ركزوا لي السنين يطوق نتغوسيوين الا ولي السنين يمس دا دار سي لومارك لان يطوقت نيغي يساولوا وسال مداد نغم قرن في المسيلة يساول في الناس نحقق نتوتمت معنا وتصول تستوتمين يساول فيها التوقت نتغوسيوين يساولوا في ولي فوغنين أبراز من الروايش معنا اللي فوغن دماغ المسيلة وكان نتا اختاروا مزيغ إلا ريغا النغي هما تنغاتي الجون تاع الرايسين كل اختي اللي تسجلنين عطيني اختي غناو الفيديوهات
لان تمغارين لان توتمين غانين تيم ديازين غان تنظامين هاجوق تم دياز تترات نجمع يتم دياز تقبورت تنظمت لان تمغارين وليني ورقينت طرايسين ورقينت تحريفيين خطر رويسا تيلي لاني نغمس وبارز من الروايس ورقينت تنظامين كلو تيلي زميم لينا مال ورقينت تنظامين كلو تنظرات رحم ربي يقول نزهرو الكيمين تانوت اللي انا قيسيت اي تبيو فوسين ويختلف راه الرايس يسكرنا مري ورلاند باش انسوالغ الواقع هاغي كنتاش طريست يدلي قلت له داري مزيغ مسوس معنا اش قلت له المتنين كان كل جلوس العائلات توجيوين محافظات اللي باهلات شبعانين شكون ما يسمى المختار السوسي يسوس ولا قبل المختار السوسي يسوس العالمة ولا من العلوم الفقهية وغير العلوم اللي كان العلوم العلوم غير السيونس غير الفيزياء الكيمياء علوم الحياة والأرض وهذا كان العلوم الطب الفضاء وي أيان العلوم إذن من طاغي قال الفقه المتفقه في الدين نيغ يشاولوا الغزال إنما طرايسين الكليسني قولين ابتداء سميتو ما يغلا د فاطمة هاهيت مجاهدة التعاون ربي سالات مورينس فاطمة هاهيت مجاهد ناتي العسريح مادام زرق السبعينات ختما يغيور تخون تمكتيت يغيور تسكاركس تمكتيتينو يغيور تخون الذاكرة 80 عام 80 يسكرديت سلاح سريح مادام زال الاستجواب زابورا غليغ غبارة زنيتو مرق ناس مرقات الطمز غدارو البنسير وريقو مرقوينو يعني أنه أنت تعترف غي قيادة البنسير تعترف ثورة سكراماري زهراو التيمين تانوت تعترف في ثورة سكراماري عيشة تاشينويت تعترف في ثورة سكراماري فاطمة هاهات مزين تعترف في ثورة سكراماري إذن 99% غدا 98% من الروايس اللي زميمنين ورا سكراماري خطاني اختيار منا وطوالاش تني غير تتيني نتنرى ختيني نيشي ناقص كرا غوات يجلسني غير غني دابا يوالي ونطاعتو لي ناقص والو العكس يصرا كلو استفدني ولكن ورتا دار نختلي ورتا يلو فراك الوعيان ورتا اللي دار الروايس نسوس اني نات ايوا يساول إن اللي اختزلي تربوتن تاهيت مجاهد تلاد المساق أصلي غنيران يات المدة يوقعت مخراس كليشات تيني غاش كنتي مخراس لابد ديالي نتا المساق ندرس مخراس غلو مليون سقطو الزنهنز وقعت قرانت مخراس وضانيات المدة تعمر الجوية نظمت العمر واهروش وريني دارو البنسير غاصلي غدا خصها غنتفكر كليسني الرئيس تن يماجي غنير كاع محافظين الرئيسة الرئيسين يمازيغن ورتنتي السوفغ الخاطر راسن تكشم تسمى ميدانا ورتكي المدرسة تكرماني تاشكين تغر تكشم لا يا إما غير الزمان يا إما لهن الباباس يا إما تموت ماس يا إما المشاكل تيموكراس نتو درت أستظن أتفوغ تضر نغين لأن غير المداري تبيان يسير البقرة وريال يسوان ورينقيني لا ما مقاس ولي تبيان غير صغي كان نتا لا إلا تزوري إلا الفن إلا ورخصنا غيكا وكلو كين مدنا سميتو إلا غير اللي نقين إلا مالي فولكين إلا ننا ها غير اللي إيان بعدا زوار لساس نتا الرئيسين اللي خشمت الدومين ورخص خشمت خاطر نص حتى اللي زوار تيسنات أنا نا اعتزلنا هو ياك اللي يخصها بعدا الاستاذ غير نساولو نكتب في الاسباب تلا نتغير الاسباب كانت نتلنت ورا تنتي ندير اللي نيرو الرئيس طول الرئيس اللي غير الرئيس
لا الاسباب داغ اللي كانين السبب اللي غدا سميتو اللي غدا يعتزل الرئيس. ان الحاج المهدي يعتزل، ولكن خصها يسقسى معنى اللي غيعتزل. اسلماد السي احمد عصيد سقساخت يسقسى المهدي ناز كاس الحاج المهدي غراس. الحاج المهدي دار يوم مغور يوم بيعو شاري غماس الحزن اغاسني يوقع اللي يوقعان الى الحاج المهدي نتا المهم كريس يسكر السجن الرئيس محمد ابراهيم وتصورت يوقع كرا المسائل وقعت غير كليسني غيانت الاسرار المهنه خصها ورات نغنكي وقعت غير كرا المسائل يفوق المهدي غان وراسي فوق تعجب يفلت مع ما قالني تهليد غير هنا ما من كرا نسكر غايا ماركي اري غقفل من قوم يا ونصبر حتى يفار المهدي غير تيحيت مقورن اللي تعتزلو داغي غير خاطر نفس المشكل تيحيت يوقع المشكل نقرا والبن سير دميت يوقع نقرا والبن سير 2 مليون دركاز نتحيت وليت تحيت تكميل الحاج الرئيس تمرن ربي فلاس نجامع حميدي بشيره اش كاين في المناسبه دار احمد وموح غلعيون يزداد نويجان نسقى وبلاغ يوقعوا داغيس ومخريس دار احمد وموح لو يوقعوا ومخريس يكلي يكمل السهره احمد وموح ورسول من نص الدار شكون وقع اللي سكرن فهاد من بضان من غين من زيك صباح نغصا نغد شيره اللي يوقعوا مكريس اللي يوقع المكريس وغات النيغ كليس النيغ غات اللي غين المسالي كانت سر اللي غيوقعوا مكريس هاد من غلعيون غير ناخد فوق تحيحيت دور غازنس تاهلن تصمون تاع تازم باش نقول واقعيين ادور السنتال امان ستالون 3 السوزه نو عرب ما نضربوش الشمس بالغربال او نسنت فوق سيدي فيف وكان بنادم اللي يدور وين الخبار الكران تغوصه يكشف لقيتي سوال هاتي تشقى شويه الوقت الاستاذ ولا اي واش نوبش يغرا يسكر يغوري خالد اختفراتينا قلت غاتي اختيار نيريال يقلين العسري احمد مزار ديقلين الشريف بن المهدي هاتي سنتني حتى إلمان سنن إذن غوي كان أيت وبارز كان أيت البلاصت يعني تسالان كرا غماز نتغوصايا خالد مجلس بون مزيان راندوس سميتوس الأسباب ني غلي اعتزال هاتي زريخت دار جمال حميدي إوا إنا ورغازاد هاتي أرتغاور ندخرا مدن اللي لازمين يحرمو مارك غايد أنا رسالة اللي بدات تفلي نتني دار البعض ماشي دار كلشي لأن سيدي الحاج الحبيب إنا ولد نسيروه وريح ريم ولكن نساسي غير لابد غير واقعيين يساسي هاتي الاختلاط نقري لازم تلغاريني حلا ولا ستيني قيسا ستينا سيدي الحاج الحبيب إنما الناس أنا ريال أجستيلي وليون فولكينين أجيس وريالي قال أوال إذن غي وريح ريم إيوا مولاي محمد بن الفقيه ممكن يقدر الناس خريان يبقى باش قال الفقيه انت يقدر الناس خريان انا اللي تخرت ولا سكرتيات تلقمتاش بالفقيه امكريس اللي تراني بالفقيه انه يسباند يا الرايس اللي اختياتي تريت القرن تغولين توهو تحط الخير نسورة تدر يشي انت تسبان يعني أدغران نغد دومينان نغد أبرزان يعني الميدانان إيقران كلو انتصوري ومارك يعني ورقيسي اللي الخير ورقيسي اللي وفو الخير ورقيسي اللي والسيني البابنس وانا يسكن الخير ويا زود والو غين كليستنا لالا فاطم
تملا نربي فلاس يتغرم تقيتن الدار البيضاء يسقسات تيقول لي الراس ابراهيم اشنو كاين ناس الله فاضيين في مرزر متقن الروايس ماني كنزرمكان تملا نربي فلاس نموت نقول له نعتذر ولا سوليسيون كليكان ناس ماني كنزرمكان الروايس ناس ابراهيم مريخني الروايس كنزود يختارو تايديت ها مليل ها كركاد ها زكوا ها زكزاور ستا طرميتا سيتا بلبوز وكان نتا دوميناني ياوي وين غي كان ورانا غي كا حشام كي ورادني كان نظام شكو كان يتماتنا كان يدوكلنا كان ينازورنا كان الفنانة كان حتى نفنا غي كان تملا ربي في الاساس السرف ربي اساس ربي تات ولا واللي كله دانين السرفه ولا نكني سامحا ورانا غي كان كل بنادم خريقت انا والبنادم الا قيس وزرو الا قيس وطوب الا قيس وزرو الا قيس قبايس التاني واعراب بنادم حجرو طوب الا وزرو يلي غير اللي كان اكل اعبد هو كان وكانوا كله قدام الروايس كله قدام الغاز كله قدام التمغارين كله قدام الروايس كله قدام الطرايسين وكله قدام النازور وكله قدام يسلمادن اني اولا اللي تيني لو ستاد هرسيكيلا التبال تولي تيني يغرينا ان تمسنت ان امسنت تولي التيني صغير ساتي تيني انت شو اللي ساتي تيني يعيب غير الروايس ولا داري حريفين انشكا دايتما اسري غتنيغ امس الفيديويا يغسل توخرا غدا قصغيكرا تسرف مي يسرفي حتى سرفني حتى الى اساتذه مدوقلين ولا حتى المذيعين مدوقلين ولا كله ما يستنى يسرف يغيب غي يفهم شكون نكير بعض نطوال ارسل عن طريق بخاطر سيات حسن النيه ولا سوا خص النيه ولا سوا خص كرا الحقد البغض الكراهيه وهو ارسل غير سوا فولكي ولا سوا خص الهرشان واخا كتخ شويه يمكن حكوتنا نهنو راه يسنتنو ما يهرش ولا راه يسنا العداوه ولا كرا نتغوصها غنقول له ميدن كي كنداريا غنقول له ميدنا يتما غنقول له مدوقا لي ويا نحمل خط نقول له داري حتى نقرهيخ تنمرت